اذا مازال ما درتوش la mousse au chocolat هذا رمضان، نقول لكم حبسوا، سجلوا، ما تراطيوهاش، راهي ناجحة من اول تجربه. راح نسبقوا بالطبقه الاولى اللي هي la mousse au chocolat blanc، وين راح نخدمها ب les pistoles تاع pâtisserie، يدوبوا تمتم، عندهم ذوق بزاف بنين. حطيت معاهم الزبدة وذوبتهم في ال micro-ondes، تمتم راح يذوبوا معاكم. درك عقمت الصفار على حمام مريم مع السكر، تبقاو تخلطوا حتى يبدا الخليط وتروحوا تحطوه على الشوكولا. اخر حاجة طلعت الكريمة اللي خاصة بالخفق، ودرك نبقى نزيد فيها، وهكا نكونوا تحصلنا على mousse au chocolat blanc معتدلة في الحلاوة. نجوزو للطبقة الثانية، وخديت pâtissier noir، فرغت عليها la crème اللي كنت سخنتها مليح مليح، عطوا لها غير دقيقة ولا زوج وخلطوها وزيدوا لها الزبدة. درك نروح نعقم الصفار مع السكر كيما درنا في la mousse الاولى. هاد المرة نستعملوا البياض وراح نطلعوه بقرصه ملح، غير يبدا يرغون نزيد عليه مغرف تاع السكر، وكي يطلع نحط عليه هذاك الصفار اللي عقمناه، نخلطوهم كيف كيف ونحط كمية فوق الشوكولا، نخلط مليح. من بعد نرد هذيك الشوكولا للخليط الاول ونخلط غير بالسياسة من الفوق لتحت، وهكا تكون وجدت la mousse au chocolat noir. درك نروح نعمر les verrines ديالي، خليتهم يبردوا على الاقل 2 سوايع، والنتيجة تاعهم كانت اكثر من هايلة، خفيفة وماشي بزاف حلوه، هايلة surtout كي تكون باردة. جربوها نتوما. الى وصفه اخرى ان شاء الله، سلام.